السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة تكملة لسهرتنا الجميلة. الناس المحترمة اللي علقت وقالت لنا ورينا كده شكل الكلفة بتاعتك. ادي يا جماعة شكل الكلفة بتاعتي اهي. دي يا جماعة الكلفة العادية بتاعتي، بص بقت عاملة ازاي، بودرة اهي. ادي الكلفة بتاعتي اهي، تمام. دي بنغلي السخان زي ما وريتكم قبل كده. بنخلي المية تغلي في السخان وبنحطها في كوباية زي اللي قدام حضراتكم ديت كده. بنحطها في كوباية زي كده، تمام. مساء الفل الأول على كل حبايبنا وكل مشتركين قناتنا وكل غواء مصر وكل غواء العالم إن شاء الله. وبنحطها في مية دافية زي كده. مش مية دافية، احنا بنحطها في مية بتغلي برضو، يعني ايه بتغلي، وبندربها زي ما وريتكم قبل كده. حطيت هنا السخان ووريتكم، تمام. وبنسيبها لحد ما تدفى خالص، تبقى ايه يعني، تبقى يا دوب دافيه كده، اكن الطحالين هو اللي بيزق، تمام. وبنيجي زي ما وريتكم كده في الحلقه اللي فاتت على طول. وفي الحلقات اللي فاتت انا عملت حلقه في الثانيه، وانا عملت برضه في حلقات كتير انا عاملها عن الطحالين. يعني الناس حبايبنا برضه اللي شافوا حمامنا بفضل الله وقالوا لنا ما شاء الله الله اكبر، زغاليلك طالعه بصحه جيده والكلام ده كله بفضل الله. انا قلت لكم انا وريتكم ازاي انا بكلف حمامي، ووريتكم ازاي انا بمسح حمامي وبحط الفيتامينات ازاي في الميه. اللهم صل على النبي. ووريتكم ازاي بحضر. انا عملت حلقات عن التحاضير ووريتكم ايه اهميه الدبل، احنا ليه بنلبس الحمام بتاعنا دبل، او اي غاوي المفروض يلبس حمام ودبل. ووريتكم برضو ايه فايدتها للغاوي وبتعمل ايه. يعني اللي لسه متابعنا جديد واللي لسه عملنا اشتراك على القناه، يخش على الفيديوهات بتاعتنا على الصفحه بتاعتنا ويتابع اخر 30 فيديو، اخر 35 فيديو لازم يتفرج عليهم. ده ان شاء الله هيفيده كتير جدا في موضوع التحاضين، وهيفيده كتير في موضوع ان هو ينتج الحمام بشكل حديث وشكل سريع. ووريكم ازاي برضه تكشفوا ازاي عن الحصوايه. يعني بفضل الله ما سبتكوش برضه ايه، قلت لكم اي حاجه بسلكتي هنا بفضل الله اصورها لكم. ليه؟ احنا عايزين الخير لينا وللجميع. والنهارده برضه ان شاء الله هنوريكم ربنا مرضينا. وفي حصى برضه فتح النهارده قشر بنادق، تمام. احنا يا جماعه قلنا احنا بنعشق البن، معظم فرخ وانتاجي 90% منه بن. ده انا بعشق اي كل ما هو بخدين وبمسله انا بعشقه، تمام. يعني الناس كتير مثلا ما بتربيش سكروتات، انا عندي سكروت. ناس كتير تقول لك لا انا اربي قشربوندو قبل اسود، انا عندي اخضر، او عندي قشربوندو وعندي قبل اسود، عندي جميع انواع البن لان انا بحبهم كلهم. لان انا لما كنت بنش حمام كانوا الالوان كلها كانت عندي. انما النهارده طبعا مبقاش في وقت ان الواحد ينش ويفرخ، فاحنا الحمد لله بقينا مركزين في فرخنا مع سلكتنا. قلنا دلوقتي كده انا بعد شغلي خالص، انا كده خلاص كلفت حمامي ورحت شفت اكل عيش وشغلي، وراجع اقعد النص ساعه ديك مع حمامي. كل يوم بفضل الله بعمل كده، اجي اقعد النص ساعه زي ما وريتكم. زغلول محتاج يتزق بزقه. والعمليه ما فيهاش اي معاناه، ده بالعكس فيها كل متعه. لان في الاخر قلنا الزغلول اللي انت بتساعده دلوقتي بكره يبقى ذكر كبير ممكن يخدمك بره. يعني ممكن لا قدر الله مثلا الزغلول اللي انت بتتعب معاه دلوقتي وبتقومه وبتاع، لا قدر الله ممكن ابوه مثلا بره يتعب ولا حاجه، يبقى ابنه البديل اهو، ولكن حاجه عندك حصلت وماشي بحمامك زي ما هو ماشي. ف زي ما احنا قلنا ايديك مع حمامك. وقلنا ياما ناس عندها حمام وعندها حمام كويس جدا وللاسف مش مهتمه وايديها مش مع حمامها. طب انت مستني ايه كده من الحمام؟ انت قلنا هتقوم فرد وقصاد الفرد هتوقع كام فرد. فاحنا عايزين ايدينا مع حمامنا. يعني ربنا كرمنا والحص طلع معمر والدنيا طلعت تمام، طب نساعد بقى، احنا نقوم بابسط حقوق الحمام علينا ان احنا نساعده. حتى قلنا الجو شتاء، الطحادين ما بيجهزش ليبه بسرعه، فاحنا اللي بنعمله ده بس بنساعد الزغلول ان الحمام يلبن ويجيبه تاني يوم، بس مش اكتر من كده. فهنوريكم ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر. بصوا يا جماعه، بصوا ربنا يكرمكم بطحادين زي كده. ده يا جماعه طحادين، بسم الله الرحمن الرحيم. لازم بص
تعض وتضرب عشان تقوم بالعافيه. بس بسم الله الرحمن الرحيم، مش محتاج اخنق، مش محتاج اخنق. ادي الحمد لله والشكر لله زغلولين قشر بندق اهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ده يا جماعه قلت لكم انا بحط زبل ناشف، ده بيدفي الحصى وبيدفي الزغاليل جنب الرمله، يعني مش بحط. ادي ما شاء الله الله اكبر، ادي الليبه اهوك في معدتهم خلاص، دول مش هزقهم خلاص. ادي الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. بص بقى متابعه الزغلول، بص يا سيدي، ادي ريشه هيك في بقه. طب ديك بقى لو ما لحقتهاش ممكن ودخلت في بقه ممكن اطلع الاقي الزغلول ده خلاص يعني اتكل على الله. فانت لازم ايدينا مع حمامنا اهو. وبص المحضن يبقى نضيف ازاي، يعني ده زبل ناشف ده يا جماعه مش زبل لا ده زبل ناشف انا اللي حاطه لهم بايدي. يعني الزبل ده انا بحطه مع الرمله ومع النشاره. ليه؟ الزبل نفسه بيبقى سخن، بيسخن الحصوايه، بيساعد معاه ان الحصوايه تفتح اسرع. والرمله في الشتاء في اوقات بتسقع لو انت حاطط رمله لوحديها، فالزبل مع الرمله بيخلي ايه الحصى دافي. ادي ما شاء الله الله اكبر يا سيدي. خلاص كده مش هساعدكم، نخش على اللي بعده. ادي هنا بسم الله الرحمن الرحيم 48 30. ادي هنا ده زغلول عمر اكبر شويه. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه الحمد لله والشكر لله. ادي برضه دوك مزقوق ليه بهوك زغلول قشر بندق. ماشي طيب احنا كده الدنيا تمام عندنا الحمد لله والشكر لله. ادي 84 و85. ده زغلول احمر وزار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ده يا جماعه زغلول احمر وزار، ده بقى اللي محتاج ايه، محتاج نلبنه. ده بص الطاجن بتاعنا عباره عن ايه، رمله وزبل ونشاره زي ما وريتكم. ده زغلول يا جماعه احمر وزار ما شاء الله. هوريكم بقى كده. ادي بتروح زي ما وريتك كده. بص يا باشا تفتح بق الزغلول برفق كده بالراحه اهو اهو وبالمبسم. ادي يا سيدي بس كده. ادي يا جماعه زغلول احمر وزار ما شاء الله. ادي يا سيدي الزغلول اهو كده. تاني يوم تطلع تلاقيه معدته زي الفل زي باشا. ادي يا دوب ادي معدته اللبه جواه اهو. حطه في الطاجن تاني ما شاء الله. كده يا باشا احنا كده تمام. الزغاليل الصغيره الحمد لله والشكر لله زقناها. نيجي بقى ايه، نيجي للابطال بتوعنا الكبار اللي بيدلعوا. طبعا يا جماعه احنا قلنا الجو شتاء والحمام ما ينفعش نبيته ومعدته فاضيه. ده زغلول صافي ما شاء الله. ده زغلول صعب جدا يا جماعه، يعني ده قرف الطحاطين اخر قرف. فاحنا بفضل الله ده بصوا يا جماعه بغبغان يعني. بصوا يا جماعه عظمه. ده زغلول صغير الصلاة على النبي. ده بينهك كده يا جماعه، هو ما عندوش تنفس ولا عنده حاجه، هو بس مش واخد على المسك. وبرضه هنديله حاجه للتنفسي ما شاء الله. ده اوريكم يا جماعه كده واحنا بنزقه. بس بتسحب بالسرنجه الكبيره ديت نقلب الكويطه بتاعتنا تبقى كويسه. بص يا سيدي بتيجي هنا اهو 20 سم اهو، يعني بص هي باينه معاك اهيك. السرنجه ديك 60 سم 10 20 بتسحب 20 سم وبتروح جاي كده ماسك الزغلول. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الزغلول اهوت.
بص بالراحه كده، بتمسك الزغلول بالراحه خالص، بس ما يتحركش منك عشان ما تجرحش بقه بالسرنجه ديت. ادي بص يا سيدي، بسم الله الرحمن الرحيم، اهوك دخلنا ما شاء الله. ادي يا سيدي خد اهو، ادي السرنجه اهي، خد خلاص كده ال 20 سم، ومعدته بقت مليانه 10 على 10. ادي يا سيدي الزغلول اهو ما شاء الله ما شاء الله. وهنيجي اوريكم الزغلول تاني. بص يا حبيب قلبي، ادي برضه دوت 20 سم اهو، تمام. وده صاحبي بقى، يعني ده صاحبي ده، انا وريتكم. بصوا ده صاحبي بيتخانق معايا ده عشان اوكله، طبعا انتوا فاكرينه. ما شاء الله. تمام. ده طبعا الجو شتاء، وقلنا اي تحاضين تأثر طبعا احنا ده دورنا مع حمامنا قلنا، وده ربنا يجازينا. بصوا يا جماعه، بص واخد عليا بيخليني، بص خليني انا بزقه بايديا، تمام. ده طبعا انا ما بساعدهوش بالنهار، ده انا بسيبه بالنهار يجيب اخره زي ما بيقولوا، تمام. وادي السرنجه الجميله بتاعتنا اهيك ما شاء الله. بص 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 مدخلها كلها اهيك، وبص بضغطه واحده اهي بس ما شاء الله. ادي كده يا سيدي اهو، بات والاكل كده ما شاء الله في معدته، والدنيا كده 10 على 10 كده. يبقى انا مع حمامي اللي محتاج زقه ما بزقوش بالنهار، قلت انا بسيب له كلفته بالنهار يكلف عادي مع اخواته زي ما بيكلف، وبنيجي بالليل نساعد معاه لان هو ما بيكلفش كويس قوي. ده اتقطف قبل ميعاده من التحاضين، قلنا الجو شتاء والتحاضين برضو ايه، كتر الف خيره. في تحاضين جديد احنا لسه بندربه، فلما يطلع لي برضو الزغلول زي كده انا برضو لازم يبقى ليا دور مع الحمام واساعد انا، تمام. انما ده لو كان مع تحاضين من القديمه زي اللي عندي ده ما كنتش قطفته بدري كده، كان التحاضين كانت هتكمل معاه. وزي ما اوريكم ما شاء الله هم طالعين مستواهم زي ما حضرتك شايف، فبيبقى متعب شويه، فاحنا لازم يبقى ايدينا برضو مع الحمام بحيث بفضل الله نفرغ اكبر كم ممكن. احنا مش هنفرح بان الحمام بتاعنا يطلع وبعد كده يقع بسبب اهمال مننا، انما هو احنا اعمار، بس احنا عايزين نجتهد مع حمامنا، عايزين في الاخر نطلع نلاقي كل حمامنا بفضل الله بصحه جيده زي ما انت شايف كده. ايدك مع حمامك. والتحاضين يعني أنا لو كان عينيا مثلا مش على الزغاليل ديك والتحاضين اهملت فيهم وانا مش ببص وبراجع كل يوم على زغاليلي ما كان مات مني. انما لا التحاضين مقصر، التحاضين مش عارف يجيب عظمه، او التحاضين تعب من كتر الزق لان هو وشه قصير قوي، خلاص بقى نرحم التحاضين. لا وبعدين لا، اصل التحاضين لسه اول مره يتعلم في اول مره يتعلم او اول مره يذوق صبر، فواحده واحده مع حمامنا والصبر. يعني انت تاني مره بقى، تاني مره التحضير ده مش هيعمل معاك كده، ليه؟ اول مره ما شاء الله عدى مرحله كبيره قوي. فواحده واحده يا جماعه، وما تنسوناش كده في دعواتكم، وان شاء الله اعملنا اشتراك في القناه ليصلك كل ما هو جديد، وفعل الجرس ان شاء الله، وربنا يوفقكم جميعا. ولاي استفسار انا بسيب رقم تليفوني، رقم تليفوني هو 0100 79 353 99. دعواتكم يا جماعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.